انت القلب النابض فينا، انت الحضن اللي دفينا، انت الكل احلامنا مينا، انت امل وارض. انا اسمي هلا، عمري 11، حكم علي الزواج، الحمد لله اني حرمت. كنت عشان داني أمي شلني أنت شتي تزوجني، أول ما اكتشفت أن أنت شتي تزوجني حرمته. أول ما هربت أمي تحدثت أن أنت شتي تقتلني، قالت عمي أنه خطفني. عشان البيع والشراء يعني. كيف يعني ما افتهمش؟ كيف ما افتهمش حاجة؟ كيف رجال تزوج طفلة؟ أنا إيش الاستفادة؟ إيش؟ يظلمها، يضربها، يعذبها، طفلة طفلة يعني ما فيش حقوق الطفولة. فارق عني هذا اللي اخترته فيه. نفسي أكون زي أي طفل، أنا مثلك ومثل كل الناس، آكل وأشرب وأحلم وحلمي كل يوم يدفعني الأواصل حياتي، بعدين الحق عليك وعلى كل الناس أن يدافعوني ويحققوا أحلامي. يا أمي إيش سويت بك؟ ما أنت تسوي بك كذا؟ إيش سويت بك؟ أنا وقعت لك قلبك، أنا يعني أني ما حبيتكش. أمي والله إني أحبك، أمي والله إني أحبك.